سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بهاد الجليليبه هادي، بغيتكم تشوفوا نشاركها معكم كيفاش جات بالاحمر والكحل. شوفوا البنات كيفاش جات هاد الخديمه هادي، شوفوا كيفاش جات غزاله صراحة. هانتوما شوفوا هنايا القفطان الدريس البريوه اولا المغلف. هنايا هانتوما شوفوا الدريس الثاني اللي درت في الجلابه حتى هو، والمغلف هنا درت الطرز ديال الواحد، هنايا درت المغلف. هانتوما شوفوا الشكل كيفاش جا. هانتوما انا نهبط لكم هنايا لتحت كيفاش تبان لكم الخدمة كاملة بهاد الطريقة هادي. ولا بغيتوها البنات خليو ليا في الكومونتيرات ونخدمها لكم، نحطها لكم في الفيديو. هانتوما البنات جليليبه راها فتيحه، هانتوما جليليبه فيها فتيحه والقفطان مسدود. ها هي حتى هي درت فيها المغلف والقفيطين راه داير كامل مسدود. شوفوا الخديمه كيفاش كتبان لكم البنات، كتبان لكم انها متقونه. هانتوما هنايا راه زوقتها بالبرشمان. القفيطين هنايا كيفاش كيبان لكم حتى هوايا. القفيطين البنات راه فيه غير نصف الثوق والتحت هابط غير بالملاقي خفيفة. هانتوما هنا الكميمات، هانتوما حتى هما بالطريس بجوج الالوان. شوفوا الطريس كيفاش جاي البنات، جا غزال صراحة. شوف كيفاش جا. شوفوا هنايا الكميم الاخر حتى هو، ها هو نشاركو معاكم. كنتمنى هاد الجليليبه هادي تعجبكم. هنايا الكليانه ديالي بغاتها شوية تكون محلولة هابطة شوية على القفطان باش تبان السواقة. شوفوا كيفاش بانت. هنا راني ملاقيه دايرة ملاقيه ديال واحد، هنا ملاقيه خفيفة، وهنا البنات راني ملاقيها ملاقيه عادية. هانتوما تشوفوا كيفاش جات غزاله الصراحة. كنتمنى انها تعجبكم، تخلوا ليا التعليق ديالكم وما تنسونيش البنات من ال partage باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. هانتوما شوفوا البنات كيفاش جات. شوفوا القفيطين، شوفوا القفيطين راه جا غزال. الصديفه حتى هي درتها لي في اللون ديال القفطان. كنتمنى تعجبكم والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.